في مرة النبي يخرج صلى الله عليه وآله ومعه ثلة من الصحابة، نظر وإذا به يرى فاطمة سلام الله عليها، شافها مذهولة مرتبكة عيناها في السماء، ضمها إلى صدره وقبلها، قال بنتاه فاطمة فداك أبوك ما بك؟ قالت أبا إن الحسن والحسين خرجا ولم يعودا، طلعوا بعدهم أطفال، طلعوا ما رجعوا. النبي رفع ايده بالدعاء، قال اللهم احفظهما. يهبط عليه الامين جبرائيل عليه السلام يقول له يا محمد ان الحسنين في حظيرة عند بني النجار. بني النجار خوال النبي صلى الله عليه وآله. يجي النبي ومعه الصحابة ويدخلون بالحظيرة ويرى الحسنين نائمين متعانقين، وهناك ملك موكل بحفظهما جعل جناحه الايمن تحتهما وجناحه الايسر فوقهما. اخذهم النبي، خلى الحسن على كتفه الايمن والحسين على كتفه الايسر، ويجي يمشي يعترضه احد الصحابة، قال له يا رسول الله اعطني احدهما، اعطيني واحد منهم. يقول له لا دعهما خليهم. يرد عليهم الصحابي يقول لهم نعم الفرس فرسكما، يقصد عن النبي، يرد عليه المصطفى يقول له ونعم الفارسان هما. يتناول هذا المشهد الشاعر الكبير السيد الحميري رحمة الله عليه، يقول أتى حسنا والحسين الرسول. بالنسبة للطلاب والدارسين في صدر البيت تقدم المفعول به وتأخر الفاعل، لاحظ هذا الأمر. أتى حسنا والحسين الرسول وقد برزا ضحوة يلعبان، فضمهما وتفداهما وكانا لديه بذاك المكان، فمرا وتحتهما عاتقاه فنعم المطية والراكبان. يجيبهم الصحابة وياه ويجي للمسجد يصعد على المنبر وهما على كتفيه. قال أيها الناس ألا أدلكم على خير الناس جدا وجدا؟ قالوا بلى. قال الحسن والحسين جدهما رسول الله وجدتهما خديجة بنت خويلد. أيها الناس ألا أدلكم على خير الناس عما وعمة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال عمهما جعفر بن أبي طالب وعمتهما أم هاني بنت أبي طالب. أيها الناس ألا أدلكم على خير الناس خالا وخالة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال الحسن والحسين خالهما القاسم ابن رسول الله وخالتهم